تقول له يا المخردل مشيت البعد شدهت بال. الله الله. سولف ويا ابنها. حلو. تقول له يا المخردل مشيت البعد شدهت بال، اريد غيبتك افتهم تاليها، ترى مليت يمه والليالي السود كلت روحي وروحي حيل ما بيها. الله الله. منجبل عالسلف اسمعهم يقولون اجت من لا اجت هي ونعاويها. الله الله. وصرت يمه احس الناس كلها تضوج مني لو قضيتك جبت طاريها. الله اكبر. يا ابن الموت احسه بروحي قام يحوس، يا ابن الموت احسه بروحي قام يحوس، وينك يا بعد روحي وطواريها. الله. يا ابن الليل لو شلشل يهد الحيل، وانا الليلة اللي تمرني مناتك اقضيها. الله الله. وردتك بس تمر توقف بحلق الباب، والشاهد بعينك امك شبيها. يما وداعتك وداعة العباس صلاتي على ركب وقمت اصليها. الله الله. جميل. ردتك بس تمر وتوقف بحلق الباب، وتطالع بعينك امك شبيها. يا يما وداعتك وداعة العباس صلاتي على ركب وقمت اصليها. منطرة الفجر حد ما يشل الليل، وانا مقابل اصورك وحاكيها. يا ابني ثياب عرسك تارسه الكنتور، جاوبني يا يما وين اوديها. انا حسبات عندي تهد خلق الليل، اكابر ردت عني الوادم اخفيها، وانا شهود عندي الباب والشباك على اللحظة اللي تمرني شلون اعديها. اي وين الموت ليش يروح وقت الضيج، وليش اللي تريد الروح يجفيها. ويا المامش خبر راح امشي للعباس، يا المامش خبر راح امشي للعباس، وهاي السالفة يم حضرته بديها. اقعد بين قبره وبين قبر حسين، واختار الحكاية توجع احكيها. الله الله الله. يا المامش خبر راح امشي للعباس، وهاي السالفة يم حضرته بديها. اقعد بين قبره وبين قبر حسين، واختار الحكاية توجع احكيها. اقول له بداعة ظلت بطرق الاخ، الفطور الارض فطرت رجليها، واقول له بداعة ظلت بحاجة ماي، واقول له بداعة السلبه وتراجيها، واقول له بداعة الورم ما تنهى الصوت، واقول له بداعة ما اريد اسميها. الله. اجيت بحاجتي وراح اقعد على القاع، وما ارجع البيت لما تقضيها. مو الا عدل يرجع، اريد ارتاح، مو حتى النواظر رايحة ابكيها. انحنى ظهري لحد ما صار شبه القوس، وانا ما ايست واخباره تانيها. وهاي الشيله تشهد علي العباس، على شباك قبرك راح اخليها. هاي الشيله تشهد علي العباس، على شباك قبرك راح اخليها. وابو فاضل اعرفك ما ترد طلاب، يا حتى الشريعة تشوف مطيها. ابو فاضل اعرفك ما ترد طلاب، يا حتى الشريعة تشوف مطيها. وندري المثل حالي وهق بيها الضيم مهضومة ترد ما ظن تخليها. الله. صح لسانك. الله عليك. الله يحفظه. قصيدة جميلة ورائعة وتحمل معاني كثيرة. الله يوفقك ويسلمك شاعرنا العزيز خلف المسعودي، شاعر مبدع. الله يوفقكم. عندكم طاقات بشيخ سعد يعني؟ لا لا الحمد لله جميلة. لا لا بيهم البركة الشباب، حيدار العبودي وحسين المسعودي وخلف المسعودي، انتم شعراء حقيقة جميلين بكل شيء، باخلاقكم. والديك احساسك هذا ذوقك من طيبك. والله هاي اشاده احنا نفتخر بها ابو علي من يمك. الله يحفظكم. اي والله كبار ان شاء الله. الله يعزكم ويحفظكم ويسلمكم. انتم اساتذتنا. الله. لا لا احنا بخدمتكم، احنا اخوتكم واهل احنا، ومحافظتنا محافظة واسط نفتخر بمايها بشجرها بشعرائها بكل شيء بيها، هي حلو ان شاء الله بوجودكم. يقول شعراء الدارمي اكو.